قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. عباد الله، الشكر عبادة عظيمة وصفة كريمة من صفات الأنبياء والمرسلين. قال تعالى عن نوح عليه الصلاة والسلام: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقال تعالى في وصف إبراهيم عليه الصلاة والسلام: شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم شاكرا لربه، فعن عائشة رضي الله عنها أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فقالت عائشة: لما تصنع هذا يا رسول الله؟ وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. رواه البخاري في صحيحه في كتاب التفسير. رقم الحديث في صحيح في كتاب التفسير 37 و804 الألف. يا أيها الإخوة، إن للشكر ثمرات عظيمة، من أهمها رضا الله للعبد الشاكر. والشكر ثمرات من ثمرات العبادة، وثمرات من ثمرات التقوى. وفي الاختتام، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا من عبادك الشاكرين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.